السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم جبتكم واحد المحل كيتباع ساروت، جا قريب ال rond-point ديال 20 غشت السواني طنجة. هذا الشارع اللي كيدينا الجامع ديال الأندلس، وهذا الشارع هذا اللي كيطلعنا منطقة لالا الشافية طنجة. المحل en face معانا كما كتشوفوا هو اللي كيطلع على ديك الجردة، جا في ملتقى الطرق. محل كبير، المساحة ديالو 140 متر، جا شوكة، عنده جوج ديال البيبان كما كتشوفوا معايا. غادي نخلي لكم الرقم ديال الهاتف ديال مول المحل، تواصلوا معاه عبر الواتساب، تواصلوا معاه في الواتساب. المحل جا شوكة كما كتشوفوا في ملتقى الطرق، محل كبير تبارك الله، 140 متر، مولا حاليا عامل فيه ال droguerie، يخدم لك بزاف د الحاجات. واذا بغيتي تخلي نفس المشروع، محل بالمكانه د الماء والضو ديالو، عنده جوج بيبان، يعني جا قريب ال rond-point ديال 20 غشت ديال السواني، وقريب من الطريق الكبيرة، الطريق الرئيسية. المحل عندهم موقع مزيون، هذيك الطريق اللي كدينا لجامعة الاندلس، تما en face معانا كاين ال rond-point ديال 20 غشت، هذه الطلعة ديال لالا الشافيه. محل عنده استراتيجية مزيون، جا قريب من كاسابراطا، قريب من كاستيا، قريب من شارع فاس، قريب من مصلى، قريب من السوق ديال السواني. المحل هو هذا، عنده جوج ديال البيبان، محل كبير تبارك الله، المساحة ديالو 140 متر، كيتباع الساروت. هذا الرقم ديال الهاتف ديال صاحب المحل، تواصلوا معاه مباشرة عبر الواتساب. المحل حاليا كما كتشوفوا معايا مولا عامل فيه ال droguerie، ولكن يخدم لك بزاف د الحاجات. اي مشروع تعملو في هذا المحل يخدم لك. المحل كيتباع الساروت، فيه الثمن مناسب، والمحل عنده العلو تقريبا 4 متر، يعني فيه شي 3 متر و90 ديال العلو. الفصاله ديالو مزيونه كما كتشوفوا، باقي اتساع عن داخل. اللي بغى الثمن ديالو كان مهتم ومزيد من المعلومات، تواصلوا مع مولاه مباشرة على الرقم الهاتف فيه الواتساب. باقي اتساع عن داخل، المساحة 140 متر، فيه عنده جوج ديال البيبان، جا شوكه، عنده جوج ديال الواجهات، ويمكن لك تعمل بزاف ديال الحاجات في هذا المحل. ماشي ضروري تبقى بنفس المشروع، تقدر تعمل هنا بزاف ديال الحاجات يخدموا لك. كما كتشوفوا محل جا في ملتقى الطرق، جا شوكه، هاد المنطقة مشهورة معروفة غنية عن التعريف. كما كتشوفوا محل في صاله مزيونه، عنده العلو، يمكن لك تعمل السده. اللي كيهمو الامر اخوتي، الا كان شي واحد معقول عنده الغرض، تواصلوا مباشرة مع صاحب المحل. المحل عنده الطواليط وعنده المكانة ديال الماء والضو ديالو، يعني هذا الرقم هذا عنده فيه غير الواتساب، تواصلوا معاه عبر الواتساب. كما كتشوفوا اخوتي محل جا قريب من الطريق الرئيسية، قريب من جامعه الاندلس، قريب من السوق ديال السواني، قريب من كاستيا، موقع مزيون، وحتى الثمن فيه مناسب. لا بغاة شي واحد مرحبا.